ال winners final. بس وخر شوي بس تكفى. okay بسم الله الرحمن الرحيم، رجعت لكم مرة ثانية زانزا. قاعد نعلق ال اسمه ذاك ال winners final، winners final بين عزوز او برك و هذا شو اسمه توكي او عبد الملك العقيل. شوف دونكي كونغ ضد باك مان. طبعا الدونكي كونغ راح يتبهدل شوي مع باك مان، بس انه ممكن فجاة كذا يسوي له ال ding dong يخلص عليه. بس ال zoning عند باك مان. اوب اوب down smash، اخذ ال stock الاول. انا قاعد اضبط الاسماء لاني كنت قاعد العب. برك ضد توكي. wow عبد العزيز، انا قاعد اغير الاسماء واخذ advantage مرة كبير. صار له stun، لا ما قدر يسوي ال follow up. دونكي كونغ اخذ مرة advantage مع ال stock الاول. دونكي كونغ اصلا عنده كومبوات فجاة كذا، ممكن من الصفر تصير عمرك 40 combo واحد. فاذا نمت عنه، ها؟ لا خلاص صرت نطين انا. هذه مباراة بلوز شوي. توكي. مبروك تهزأت بعد. خرافي. انا ما تهزأت يا منوب. سوى لي ال tilt على الفاضي. ايه بس شكلك. بس كانت last hit في الاخير. شكلك. كانت last hit. يا الهي والله مات من nair. ما توقعت. بس هذا الجحش ذا كبر الباب. عادي. قرب انت تتكلم فهد جوكات. اوه down throw back throw. يا الهي nice side B استخدمها ورجع عليه سوى خدعه. up B في punish يا down throw الى ولا شيء. اوه كان يبغى يجيبه بس المويه دفته. فرصة؟ لا dash attack حقت باك مان بطيئه شوي، مو بطيئه اصلا فيها lag مضيع. شوف توكي حبه حبه قاعد يرجع الفرق. فرصة edge guard، اوب back air. ها switch back. يرجع لسه عايش، قاعد يحاول يسوي challenge ال up B حقته، مو بخيار حكيم. اي شيء يا شيخ لو ينفخ عليه يموت. oh my God والله tense. ايه ما عليها punish استهبال. جد عليك الفواكه الدنيا. ايوه back throw مات. nice. هذا best of 5 ولا best of 5؟ ريو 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 من هو؟ والله ايش قاعد يسوي العوير ضد ذا؟ ضد عمر هذاك ال lose ال final. ها؟ قرر انه يلعب اوليمر اليوم. ما يقرا هذا الاوليمر الله يعافيه. سبب لي اعصاب. احلى شوريوكن في الهواء، شوريوكن ثاني. كان انا ال game الاول حقي ضد دكتور تاسك كان ما ادري شلون ضيعت، ما ادري شلون ضاعت forward smash ذيك على باوزر. nice. استعجلت. ايه ولا لو جبتها صح كان مات. اتوقع بورك عنده ما يلعب مع ايه. ايه nice. تلتات. ها اضحك عليه اضحك عليه. اتوقع كان يمديه يطلع من ال up tilt. هو السؤال هل جاب نقطة بال up tilt ولا لا؟ ايه. سوى jump بنص. سوى jump، اي عشان كذا راحت نطه. اي tilt الى الابد. nice forward tilt، فرصة guard، nice، نزل مرة واطي عشان يجيبه. 44% مو بشيء على دونكي كونغ. إيه، ودي حبه ding dong واحدة خلاص. مو ding dong، ال combo حقه ذا cargo throw. اوب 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 اوب. ووو شوريوكن. اوب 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 اوب. nice. حجيب دونكي كونغ ما يساعده ابدا. حبيبي والله اسمه ذيك punching bag. 1-1. الحين البطولة باقي فيها بس مباراتين، ثلاث مباريات. عزوز لا يحطوك اسم مرة ثالثة يا ويلك. شفنا نشوف تغيير الظاهر من عزوز اللويجي، بس الظاهر قاعد يفكرون بالمراحل. نوبنا عويدا. طبعا التغيير لويجي اعتقد افضل من ناحية ال match up لانه ما يقدر يضربه زي بسهولة، بس انه ما ادري كان floaty انه ال nair حقته، الظاهر ال nair حقته تطلع من ال tilt. وش هي؟ ال nair حقت لويجي تطلع من ال tilt حقت ريو. tilt up tilt up tilt up tilt الى الجحيم. لويجي ما عنده نص غير ال dash attack وال down B اتوقع. down B، اي down B صح. بس يقدر يمسك ال game grab game حقه من الخرافي، اذا شافه قاعد يسوي ذا امسكه. ذاك يخاف. nice، مسكه الى down throw الى up air. فرصة. اوه بغى يجيبه بالهذا ب down air. كسر درعه. لا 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 لا. قبل شوي كسر درعه بال صح عليك. nice edge guard، لسه في فرصة. مرة ثانية edge guard، بس بيرجع يا الهي. ما يرفع. up tilt up tilt up tilt. باقي شوي ينكسر الدرع. يا عمي العضلات فيها وزن. والله الحين literally عادي تذبح الشريوكن ترى. ايوه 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 كل percent يا رجل. شوريوكن مات؟ ميت stock، ميت stock. كيف مات؟ 2-1 التوكي. 2-1 يا لابس five عشان كذا. volume up؟ صادق اتوقع يستاهل، اتوقع بس واقف عليه. اتوقع بيكمل على لويجي يسوي adjustment. لويجي كان كويس بس انه هو يعني غلط كم غلطه شوي. روزالينا، انا سمعت انه قاعد يتدرب على روزالينا. سمعت انه قاعد يتدرب على روزالينا من فترة. ايش صار؟ دونكي كونج؟ شفت تاريخ دونكي كونغ. بس ما شاف المين؟ كيف ما شفت تاريخ دونكي كونغ؟ ليه طيب؟ وظهر يوقف ال combo throw حقه بعد باللومه. شوف. فيني ياخذ اورنجينا ضد بس كذا counter pick يعني. كيول ما كان فاز على لينا حقت. Oh shit، بس يمديه يسوي زي كذا ويفوز. ال match غير مهم اذا عندك بوكس زي كذا. والله ديكي ويل، ديكي ويل. تذكرنا بالمنو. زهري بعد؟ دكتور كمان زهري. لا. اوبي واو يا الدمج، واو يا الدمج. ولا دونكي كونغ زهري ورزيني زهري، ما عاد افرق انا. كلهم دونكي كونغ احلى. Nice بكثير. Nice up smash ها كثير حبيبي غوريلا حبيبي. روزالينا ما عندها. شفت انجستس؟ ما شفت ال trailer حق انجستس؟ اصلا اللومه احسن من اللومه، احلى من روزالينا كثير. كيف بقول لك، لوما اقوى شخصية في اللعبه، المفروض يسوون لها nerf. لا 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 جارندورف. Okay انت. والله الشباب ما عاد في بطوله ولا عاد في winners final ولا عاد في شيء، احنا ناخذ اغراضنا ونمشي احسن. ولا ايه؟ لا بس هو ولا المخ. ورا ما اخذت جارندورف انت بعد اجل. خليه يوافق لك، قلت جنت من ال rule. اسمع كل ما فزت تاخذ. ايه بس يا اخي ال gameplay. يا الهي يا down B دي تضرب كل شيء. هم حتى الاطوال كانوا يستخدمون على غريبة ما رجع الريو. قرر يلعب اوه والله بغى يجيبه. قرر يلعب المتخلف هذا الصعيدي هذا. كان صعيدي انا متاكد. والله من بقسك البوكس ذاك شكله بيجيبه بس كان بيجيبه بسبايك. اتوقع الحين okay الحين ما اتوقع. Nice. اصلا لو خلاه كان بيموت. ال recovery حقته مرة الليل سهل. ايه بالراحة تقول اللي تبي. اوه رفسه السعادة. اسوء حركة عندي. أو تذبح من الصفر، كل percent من الصفر. يا اخي يعطيه يا الهي. هبصه دي والله. بالضبط down tilt الى ولا شيء. اوه forward smash في الوجه معطيه اياه كذا حتى ب angle. شوف ال damage كيف صار. فوق عشان اوه ممكن يموت literally عادي. ايش طلع stage؟ Ding dong. يسوي له edge guard الظاهر. كان ممكن يموت وش لو خلاه. ها ها ايش صار؟ لا كل percent كلهم كل percent. آه! نطح راسه. عزوز راح ال grand final. مين ال losers؟ ال losers عمر الحين. عمر صار ضد عمر توكي. إيه. كم كم؟ 3-2. Wow شوف الحظ. ماتش الحين توكي.